سلام، أنا رون. مقطع جديد وقصة جديدة، صلوا على النبي. يلا نبدأ. يقول صاحب القصة: أنا و10 من أصحابي تقريبا أعمارنا بين 17 و 18 سنة. قبل شهرين تقريبا كنا جالسين كلنا في مجلس، جاء واحد من الشباب قال: إيش رايكم نروح بيت مهجور، نسوي مغامرة يعني. وجلسنا مع بعض نخطط ونفكر، وكل واحد فينا يقول أنا القوي والشجاع اللي ما يخاف، يعني بالعربي كل واحد فينا جالس يهايط. وخلاص قررنا إننا بنروح بيت مهجور. تواصلنا مع شيخ وقلنا له السالفة، وقال من الأفضل إنكم تاخذون معاكم شيخ. قلنا بس تم. طبعا إحنا نعرف إمام المسجد ومطيحين ميانا معاه، فجلسنا نقنع الشيخ إنه يروح معانا البيت المهجور، وهو يقول إذا ما في شيء ولا في أي فايدة ماني رايح. طبعا إحنا زي ما قلت لكم نمون على الشيخ، جالسين نقنع فيه إلا يروح معانا. طبعا إيش الميانة اللي بيننا، عادي نسولف ونضحك، ومرات يجي عندنا المجلس ويتكي معانا، لكن في فرق بالعمر. ما علينا، المهم وافق بعد طلعة الروح. بعد يومين كذا خلاص قررنا إنه نروح البيت المهجور بعد صلاة العشاء. ما يمدينا نحرك ونروح إلا بدل أكشن، إحنا خوافين. يوم صار الجد فعلا خفنا، قلنا للشيخ أنت ادخل أول. الشيخ قال تم خلاص أنا بدخل. دخل وإحنا وراه متمسكين فيه زي الأم وعيالها، وراه ما تركنا الشيخ متمسكين فيه. يروح يمين نروح معاه يمين، يروح يسار نروح معاه يسار، لاصقين فيه. لف علينا الشيخ قال: ايش بكم تلحقوني؟ مو انتوا قلتوا احنا ما نخاف وبندور على البيت المسكون؟ قال واحد من الشباب: شيخ احنا ما نفهم، احنا خوافين، انت بس امش، انت كمل طريقك واحنا وراك، يعني بالعربي ما راح نفكك. نمشي. الشيخ لف راسه على جهة اليمين، وإحنا الملاقيف لفينا جهة اليسار، إلا نشوف واحد يشبه الشيخ بالضبط. يشبهه. كلنا صرخنا: يا شيخ يا شيخ. شو الشيخ يطالع يقول: ايش فيكم؟ قلنا: شفناك هناك. لا تنسون تشتركون في قناتي على اليوتيوب رون، وحسابي في التيك توك رون _9090. نكمل. رحنا للمكان اللي شفنا فيه الشخص اللي يشبه الشيخ. رحنا ما حصلنا أحد، ورب الكعبة ما لقيناه. كل واحد فينا خلاص ما عاد قدر يتحرك، وقلنا خلاص نبغى نطلع من المكان. قال الشيخ: على وين على وين؟ مو انتوا قلتوا تبون تجلسون ساعة؟ ما صار لكم 5 دقايق. قلنا احنا خوافين ونبغى نطلع خلاص. قال الشيخ: يلا. مشينا، وصلنا عند الباب اللي خشينا منه ولقيناه مسكر، واحنا في مكان بعيد مرة. المكان ما في ارسال، ولو كلمنا الشرطة يبغالهم ساعة عشان يوصلون. والمشكلة وقتها نسمع اصوات ونشوف اشياء، وجالسين نقول للشيخ احنا نسمع كذا ونشوف كذا، والشيخ يقول انا ما اسمع ولا اشوف شيء، انتوا قاعدين تتوهمون. شوية كذا الا شبيه الشيخ والشيخ جنب بعض، ونصيح على الشيخ نقول له: شوفوا يسارك. والشيخ يطالع يقول: ما في شيء. من جد يطالع يقول: ما في شيء، ما أعطانا أي ردة فعل، وإحنا نشوفه. شوي اللي شبيه الشيخ يتكلم ويقول: ما حد يسمعني أو يشوفني غيركم. والمشكلة صوته نفس صوت الشيخ. طبعا وقتها واحد من الشباب ما قدر يتحمل، قام يصيح ويبكي. فشبيه الشيخ أو نقول عليه الجني قال: أنتوا ليش داخلين هنا؟ وإحنا قاعدين نجاوب وناخذ وندي معاه. والشيخ الأصلي يطالع فينا ويقول: أنتوا صاحين تكلمون هوا، بعدين إيش فيه هذا يبكي؟ ونقول: يا شيخ في واحد جنبك وفي أصوات من فوق، حفلة. واحد من أصحابي قال: السالفة خربانة خلاص. راح جهة الباب، وما أدري من فين جاته القوة، كسر الباب تكسير وصاح وقال: يلا يا شباب. كلنا طلعنا نتراكض بنموت من الخوف. أول ما ركبنا السيارة وشردنا شوية لنستوعب إن الشيخ مو موجود. يقولون: وين الشيخ؟ طلعنا نسيناه في البيت المهجور. ونرجع للشيخ مرة ثانية، وكلنا في السيارة نقول لازم واحد فينا ينزل. طبعا ما حد فينا راضي ينزل، فاتفقنا ان كلنا نرجع وننزل مرة ثانية البيت نشوف الشيخ الصار فيه. رحنا كلنا ودخلنا البيت مرة ثانية، وجلسنا نصرخ باسم الشيخ، قاعدين نسمع صوته. شفناه مربط، قمنا على طول شلنا الحبل منه. في هذا الوقت جانا كم شخص ما نعرفهم يقولون ما في طلعة من هذا المكان، واخذوا الشيخ وراحوا. جلسنا 20 دقيقة في غرفة واحدة. بعد 20 دقيقة هذه رجع لنا الشيخ وهو يصرخ ويقول: قوموا يلا. حطينا رجولنا، ركض على السيارة، حرك الشيخ. شوية اللي توقفت السيارة. يا ليل الليل، إيش اليوم هذا يا ربي؟ نزلنا نشوف، ما هو وقت السيارة أبدا. جانا واحد قال: أساعدكم بشيء؟ رجله على رجل حمار. احنا شوي وننفجر خلاص، ما احنا مستوعبين اللي قاعد يصير. ونشاور للشيخ نقول: شوف رجله رجل حمار يا مسلم. الشيخ يقول: ما في شيء، انتم صاحين. واحنا خلاص بنموت من الخوف. خلصنا وحركنا وقربنا من منطقتنا قلنا بنرتاح فيها شوية ونروح ناخذ أغراض من السوبر ماركت. نزلنا السوبر ماركت أنا وكم شخص معايا. قابلنا في السوبر ماركت شبيه الشيخ والأشخاص اللي كانوا في البيت المسكون والشخص اللي ساعدنا، لكن الشخص اللي ساعدنا رجوله كانت رجول آدمي. شردنا وحطينا رجلنا ورجعنا السيارة. رجعنا للسيارة وحكيناهم ايش شفنا، ورجعنا منطقتنا وتجمعنا في مجلس واحد من الشباب. قلنا للشيخ: الآن تقرأ علينا. كان
الآن وضعنا مزري. قال طيب بقرأ عليكم، وبدأ يقرأ علينا. شوية للباب قاعد ينطق، ودخل واحد من الشباب، دخل وهو يصرخ وكان مرة خايف ويقول شبيه الشيخ، شبيه الشيخ والناس، شبيه الشيخ هنا. هو لما كان يتكلم الولد كان خايف. إلا شوية اللي شبيه الشيخ واللي معه دخلوا المجلس وإحنا قمنا خايفين، وقفنا ونقول حق الشيخ شوفهم والله موجودين، وربي هم قدامنا الآن. شوية اللي الشيخ يرحب فيهم وقال هذا اللي يشبهني يا أخوي التوأم واللي معاه ذولا أصدقاء لي. اتفقنا نسوي هذا الشيء فيكم عشان تتعلمون أنكم ما تهايطون مرة ثانية. طبعا زعلنا شوي يعني، بس الشيخ راضانا وقال هذه تجربة لكم عشان مرة ثانية ما تقربون صوب الجن، لأنه بيلحقكم طول عمره. بصراحة الوضع كله كان أكشن في أكشن. انتهت القصة.